السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جيت نشارك معكم تورتة بالخوخ والأناناس. بالنسبة للمقادير غادي نحتاجو 2 العلب، وحدة ديال الخوخ اللي تيكون على هذا الشكل هذا. يعني هذا خوخ وأناناس كونسيرف، يعني معلب. وغنحتاجو علبة ديال الأناناس اللي كتحتوي على 12 قطعة، 12 دائرة ديال الأناناس. وعندي هنايا علبة اللي كتحتوي على 8 ديال القطع ديال الخوخ. خديت هنايا، خليت 6 ديال القطع ديال الخوخ، ما يعادل 3 الخوخات. خليتهم باش غادي ندير بهم الكولي ديال الخوخ. هنايا هاد الكميه هذه اللي هي 6 القطع ديال الاناناس او الدوائر، مع هاد جوج ديال القطع اللي عندي هنايا ديال الاناناس، وجوج القطع ديال الخوخ قطعتهم، اللي قسمتهم على هاد الطريقه هذه قطع صغيره اللي غادي نحشي بها التورته. وهادو غادي يكونوا في الجناب هما، وهادو هما هاد القطع اللي قسمت كل قطعه قسمتها على زوج هكذا. وعندي هنايا 10 ديال المعالق ديال السيرو اللي تيكون مع هاد الفواكه المعلبه. وعندي هنايا 10 غرام ديال لا جيلاتين اللي غادي نقسمها على جوج. 5 غرام غنديرها مع لا كريم، و5 غرام غادي نديرها في الكولي. وعندي هنايا هاد الكاس صغير ما عمرش، كاس لاروب ديال الحليب اللي غادي ندوب فيه لا جيلاتين اللي بغيت نخويش لا كريم، حيت دايره كريم بودر. عندي ما يعادل 70 مليلتر ديال الحليب في هذا الكاس صغير. وعندي هنايا كاس العنبه ديال الحليب اللي غادي نخلط به هاد لا كريم شونتيي. خليكم معايا باش تشوفوا الطريقه حتى الاخير، كتجي زوينه بزاف. بالنسبه لاجينواز راه سبق لي وحضرتها معكم في الفيديو السابق. هذيك لاجينواز هي اللي غادي نخدم بها هاد التورته. هانتوما معايا تشوفوا الطريقه حتى الاخير. هنا غندوزو لطريقه التحضير. صبيت هذاك الكاس ديال الحليب، كاس العنبه، وغادي نضيف ليه هاد العلبه ديال كريم شونتيي. وغادي نخليها تطرب. هنا كيف كتشوفوا غادي ندير لا كريم، نطربوها مزيان. والوقيته اللي تكون كتخدم كتطرب في لا ماشين، غادي نبدا نضيف لا جيلاتين اللي ذوبناها في الكاس ديال الحليب صغير. من بعد ما بردات درتها فوق النار، درت داك الكاس الصغير تاع الحليب فوق النار حتى يعني بدا كيغلي، وخويت عليه لا جيلاتين ديك معلقه ونص. حيت قلت لكم عندي 10 غرام غنقسمها على جوج، 5 غرام غنديرها مع هذا الحليب اللي غادي نضيف لهاد لا كريم، و5 غرام غادي نضيفها للكولي ديال الخوخ اللي غادي نزين به من الفوق الطبقه الاخيره. هانتوما معايا باش تشوفوا الطريقه.
او شكل مربع مستطيل على حسب اللي عندكم. ماشي بالضروره يكون مربع بحال هذا. بالنسبه للسيرو باش غنسقيو، عندنا داك الماء ديال الفواكه المعلبه او السيرو اللي كان فيه الفواكه المعلبه، وعندنا القطع اللي قلت لكم من قبل اللي غنزينوا بها واللي غادي نحشيو بها الطورطه ديالنا. هانتوما معايا تشوفوا الطريقه كيفاش. بسم الله على بركه الله. غادي نبداو غادي نسقيو الجينواز ديالنا بهذا الشكل هذا. شفتوها كيف اسفنجيه كيف كتشرب دغيا، كتجي رطبه ودغيا كتشرب لينا السيروم، كتجيش مدقسه. انا ما غاديش نسقيها بزاف، هاد الطبقه التحتانيه خصها تكون قابضه في راسها شويه. هنا غادي نستف القطع ديالي. بسم الله. غنوقفهم هكذا في الجناب بهذا الشكل هذا. نقادو هاد الطريفات ديالنا بهذا الشكل هذا في الجناب، كنوقفوهم كنجيو الوسط وكنديروا هاد الطراف الاخرين كنوزعوهم بهذا الشكل هذا. هنا من بعد ما وزعنا داك القطع ديال الاناناس والخوخ في الوسط، غادي ندوزو نوزعو الكريمه بهذا الشكل هذا. نديرو طبقه ديال الكريمه في هذا الوسط هذا. في هذه المرحله هذه غادي نضيفوا هذه القطع اللي عندنا هنايا في هذا الجناب.
وهنا من بعد ما وزعنا الكريمه في الطبقه ما قبل الاخيره، بعد ما وزعناها مزيان بهذا الشكل هذا، غادي ندخلوها للثلاجه تبرد مده ساعه تقريبا، وغادي ندوزو باش نحضروا الكولي اللي غادي نديرو في الطبقه الاخرى. هنا غادي ندوزو للمرحله الاخيره اللي هي الطبقه ديال الكولي ديال الخوخ اللي هو هذا. دوك 6 ديال القطع او 6 ديال النصوصه اللي شفتوني طحنتهم، اللي كنت حاطه في الاول ديال الوصفه كيف ما قلت لكم، هذوك هما اللي طحنتهم بوحدهم في الخلاط بلا ما بلا حتى شي حاجه، عطاوني هاد السمك هذا كيف كتشوفوا. وهنايا غادي نزيدوا عليه واحد المعلقه ديال سمحوا لي واحد المعلقه ديال النكهه ديال البرتقال تيتواتى مع الخوخ. وهنايا عندي الجيلاتين اللي بقات عندي، كانت عندي 10 غرام، قسمتها نص درتو في لاكريم والنص غادي نديرو في الكولي. وهنا عندي هاد الكاس ما عمرش ديال السيرو ديال لي فروي كونسيرف. غادي نجيب كاسرونه غادي ندير فيها هاد الكولي، هاد السيرو عفوا، وغادي نديرو فوق النار ونضيف ليه لا جيلاتين ونخليه حتى تذوب فيه، ندوبها مزيان فيه، عاد نضيفها للخليط الثاني ديالنا. هنا كيف كتشوفوا معايا هيا الجيلاتين ديالنا بعد ما ضفت على داك السيرو على النار كتذوب. هنا كنخلطوا هذاك اللون ديال هذاك النكهه ديال البرتقال مع هذا الخليط ديالنا. كيف قلت لكم مذاق البرتقال كيتواتى مع الخوخ، كيجي مذاق زوين. بالنسبه لهنا غادي نضيف 2 معالق ديال نكهه البرتقال اللي كتعطي مذاق زوين مع الخوخ، يعني كتواتى النكهه ديال البرتقال مع الخوخ. غنضيف 2 معالق كيف كتشوفوا. هنا من بعد ما خلطنا الخليط ديال الجيلاتين والسيرو مع الكولي ديال الخوخ، غادي نخليوه يبرد شويه يولي بحراره المطبخ، وديك الساعه نخويوه على من بعد نخوي الطورطه ديالنا وندخلو عاوتاني للثلاجه. هانتوما معايا غادي تشوفوا حتى الاخر. هنا من بعد ما دازت ساعه على الطورطه ديالنا في الثلاجه او في الكونجيلاتور، غادي نضيفوا الخليط اللي صوبنا في الطبقه الاخيره. هنا كنجيبوا الخليط ديال الجيلاتين مع السيروم بعد ما برد شويه، كنصبوه على الخليط ديال الكولي كيف كتشوفوا، وكنحركو مزيان، كندمج العناصر مع بعضها حتى كتندمج كلها. غادي نوزعو بهذا الشكل هذا ونرجع لكم. وهنا من بعد ما وزعت الخليط ديالنا
ديال الطبقه الاخيره كيف كتشوفوا. غادي ندخلو للثلاجه يقبض راسو. انا حيت مزروبه بها غادي ندخلها للكونجيلاتور باش دغيا تقبض راسها ونخرجها باش تشوفوا الشكل النهائي ديالها. وهنا هذا هو الشكل النهائي ديال التورته ديالنا قبل ما نزينوها بعد ما قبطت راسها على هذا الشكل هذا كيف كتشوفوا. غادي نديمو ليها ونفينيها بهذا الاناناس اللي بقى عندي. نقدر نزيد هاد الوريقات تاع النعناع. المهم ها نتوما معايا وغادي تشوفوا الشكل النهائي ديالها. هنايا غادي نجيب هاد القطع ديال الاناناس اللي غنزين بهم بهذا الشكل هذا. هنا يبقى عندي واحد جهد معلقه تقريبا ديال الكريمه من الحشو. غادي نزين بها الوسط. وهذا هو الشكل النهائي ديال التورته ديالنا. وهذا هو الشكل النهائي ديال التورته ديالنا بالاناناس والخوخ. كتجي غزاله بهذا الشكل هذا كيف كتشوفوا. تجي زوينه وبنينه. صدقوني جربوها ما غاديش تندموا. وبمقادير بسيطه اللي يقدر اي واحد يتوفر عليها.
ودابا غادي نقطع باش تشوفوها من الداخل كي تجي. بسم الله على بركة الله. وهذا هو الشكل ديال الطورطه ديالنا من الداخل كيف كتشوفوا، كتجي على هذا الشكل هذا غزاله. نتمنى تجربوها وتنال اعجابكم. الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.